السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا مره اخرى في فيديو اخر من السلسله ديال الفيديوهات اللي كنطرحوها في قناه كراسه بويما. هاد القناه اللي متخصصه في الدروس الموجهه للستاجير ديال التكوين المهني والطلبه اللي كيقراو في لافاك اللي عندهم تخصص اقتصاد. الشابيتر ولا الفيديو ديال اليوم اللي غادي نحاولوا اننا نشوفه ان شاء الله بحول الله متعلق باللي ستركتور دو لونتربريز. هذا الشابيتر اللي كيقراوه بلو بريسيزامون كو سو سوا في بروميير اني في لافاك ولا لي ستاجير بروميير اني في الموديل ديال لونفيرونمون دو لونتربريز. وهذا الفيديو هذا هو تتم على الفيديو السابق اللي طرحناه واللي من خلاله كنا شفنا علاش لا ديفينيسيون ديال لورغانيغرام وشفنا علاش بوركو اون ا بيزوان دي ستركتور. دونك بخلال هذا وكنا شفنا حتى لا ستركتور هيرارشيك اللي غادي نحاولوا اننا نديروا عليها واحد الغابيل في الفيديو ديال اليوم. دونك اليوم ان شاء الله بحول الله دو زوتر ستركتور اللي غادي نحاولوا اننا نركزوا عليهم. لا بروميير ستركتور غادي تكون لا ستركتور فونكسيونيل ولا دوزيام ستركتور غادي تكون لا ستركتور ستاف اند لاين ولا هيرارشيكو فونكسيونيل ولا هيرارشيك فونكسيونيل. دونك مي قبل ما ندخلوا في هاد لي دو ستركتور ونشوفوا التفاصيل ديالهم لورغانيغرام ديالهم كيفاش كيترسم ولا لي زافونتاج ولي زانكونفينيون ديال كل ستركتور ou les fondements اللي كتباز عليهم. دونك غادي نديرو ان بتي رابيل بارابور لا ستركتور هيرارشيك اللي ديجا شفناها في الفيديو السابق. دونك في الفيديو السابق كنا قلنا بان لا ستركتور هيرارشيك هي لا ستركتور دو باز. هاد لا ستركتور هادي كتاسس ولا لي فوندمون ديال هاد لا ستركتور عندنا 3 فوندمون. البروميير فوندمون كنهضروا على النوسيون ديال لونيتي دو كوموندمون. قلنا بان مثلا بحال بهادي ديبارتمون ادمينستراتيف هادي سي اون يونيتي دو كوموندمون. الديريكتور جينيرال لونيتي دو كوموندمون ديالو دونك عنده في هاد لا زون هادي دونك ديريكتور جينيرال عنده دي ليان هيرارشيك ديريكت مع الديبارتمون ادمينستراتيف مع الديبارتمون تكنيك مع الديبارتمون كوميرسيال. دوزيام فوندمون ce qu'on appelle la notion de délégation de l'autorité. Ou troisième fondement, le principe de la responsabilité. Sauf que, on a fait le vidéo sabak, la structure a des avantages ou des inconvénients. Donc l'avantage, c'est une structure qui est simple, facile à mettre en place. C'est une structure qui favorise la communication. C'est une structure où l'autorité et la compétence sont bien définies. ولكن هذه المسألة هذه يعني ديال la compétence, l'autorité et la compétence sont bien définies. هنا كنلقاو بأن l'inconvénient de cette structure c'est que صعيب أننا نلقاو شي واحد ان ريسبونسابل اللي غادي يكون كومبيتون في tous les domaines. سورتو إذا كانت une structure اللي هي كبيرة يعني كنهضروا على المئات ولا الالاف ولا العشرات الالاف ديال الاشخاص اللي كيشتغلوا في اطار هذه الشركه. يعني اذا نزلنا واحد لا ستركتور هيرارشيك بهذه الطريقه هذه فحنا غادي نلقاو يعني واحد الصعوبه ديال نلقاو داك المسؤول الكبير ولا المسؤول على هذه اليونيتي دو كوموندمون انه يعني غادي يكون كومبيتون في تو لي دومين. غادي يكون كومبيتون في المجال ديالو ولكن ما عندوش يعني واحد المعرفه واسعه على لي زوتر دومين. يعني ان ديبارتمون ادمينستراتيف او ان ريسبونسابل ادمينستراتيف ولا فينونسي غادي يعرف لادمينستراسيون غادي يعرف فينونس ولكن ما يعرفش اللوجيستيك ما يعرفش في لا برودكسيون ايتترا. دونك هاد الحل اللي كانت بروبوزا c'était d'ailleurs donc يعني le taylorisme في العهد ديال تايلور. دونك ملي جا لو تايلوريزم دونك جاب une deuxième structure اللي كنسميوها structure fonctionnelle واللي من خلالها كنحاولوا اننا نجاوبوا على هاد l'inconvénient ديال لا structure hiérarchique. كيفاش غادي نجاوبوا عليه؟ هو اننا غادي نجيبوا دو فوندمون جداد اللي غتبازا عليهم هاد لا ستركتور فونكسيونيل. لو بروميير فوندمون غادي يكون لابسونس دو لونيتي دو كوموندمون. غادي نزولوا داك لونيتي دو كوموندمون يعني هنايا داك الريسبونسابل ادمينستراتيف ومعاه مثلا دو كونطابل ودو زوتر بيرسون اللي معاه في الديبارتمون اللي هو الوحيد اللي عنده داك لوتوريتي عليهم ولا عندهم داك يعني داك بيناتهم كاين ان لين دو سوبورديناسيون ديريكت. دونك هنا غادي في لا ستركتور فونكسيونيل غادي نزولوا هذه المساله هذه. كيفاش غادي تبان؟ اذا خدينا مثلا شيف لوزين عندنا 3 ديال لي ريسبونسابل وعندنا 2 لين دو برودكسيون. دونك هنا شنو كتقترح لا ستركتور فونكسيونيل؟ هو ان يكونوا عندنا دي ليان باغ اكزومبل ديريكت كل ريسبونسابل. مثلا ريسبونسابل لونتروتيان عنده ان ليان فونكسيونيل على لا لين دو برودكسيون نيميرو 2. الريسبونسابل ميثود عنده ان ليان
fonctionnel على la ligne de production numéro 2 le responsable de qualité حتى هو عنده un lien fonctionnel على la ligne de production numéro 2 وبنفس الطريقه كذلك هاد les trois غادي يكون عندهم les liens fonctionnels على la ligne de production numéro 1 وبهذه الطريقه هذه الفكره يعني ديال اللي جبتها هاد لا ستركتور اللي كنسميوها لا ستركتور فونكسيونيل هو ان لو ريسبونسابل مثلا د لونتروتيان كيعرف في لونتروتيان فهو من حقه يتدخل في هاد لي دو لين دو برودكسيون في اي حاجه متعلقه بلونتروتيان كذلك الريسبونسابل الميثود حتى هو بالدور ديالو يعني بحكم يعني من حقه انه يتدخل في لا لين دو برودكسيون نيميرو 1 ولا لين دو برودكسيون نيميرو 2 فيما يخص لي تكنيك ولا فيما يخص لا ميثود وكذلك الريسبونسابل دو لا كاليتي حتى هو من حقه انه يتدخل في لا لين دو برودكسيون نيميرو 1 وفي لا لين دو برودكسيون نيميرو 2 فيما يخص الكونترول دو كاليتي ولا فيما يخص لا كاليتي اون جينيرال دونك هذا المفهوم ديال لابسونس دونيتي دو كوموندمون كذلك. Donc le deuxième fondement, la délégation de pouvoir et de l'autorité. Donc يعني هنايا هذا الشكل ديال هاد لا ستركتور فونكسيونيل يعني الفكره بالاساس هو ان كل ريسبونسابل من حقه انه يتدخل يعني في لي لين دو برودكسيون ولا في لي زاتوليي ولا في لي زوفريي دونك حقه انه يامرهم ويطلب منهم انهم ينفذوا شي حاجه مي هاد لا ستركتور كما كتشوفوها يعني سافا بوزي دي بروبليم également دونك عندها دي زافونتاج وعندها دي انكونفينيون لافونتاج اللي عندها سي كو سي ستركتور سو باز سور لا سبيسياليزاسيون سي ان افونتاج يعني هنا ملي كنقولوا شي واحد كيعرف لا كاليتي هو اللي غادي يتدخل وغادي يحل لنا المشاكل ديال لا كاليتي شي واحد كيعرف في لا برودكسيون ولا في لا لوجيستيك ولا في الميثود ولا في البيرو ديتود باغ اكزومبل دونك كل واحد في الشركه عنده واحد المعرفه معينه فهو كيتدخل في المجال ديال المعرفه ديالو دونك سي بور سيت ريزون كنقولوا بان هاد لا ستركتور كتبازا بزاف على سكون ابل لا سبيسياليزاسيون سو كي بيرمي اون سيرتين افيكاسيتي دون لا جيستيون دي بروبليم كي نيسيت اون اكسبرتيز بيان سبيسيفيك دونك يعني هنا سي تو افي نورمال اي واحد متخصص في واحد المجال ملي غادي يتدخل فهو غادي يحل داك المشكل بالطريقه كيفاش خصو يتحل داك المشكل بحكم يعني عنده اون سيرتين اكسبرتيز عنده واحد الخبره معينه دونك هذا لافونتاج الكبير ديال هاد لا ستركتور فونكسيونيل مي كاين لانكونفينيون وكما لاحظتوه معايا في يعني في الشيما اللي ولا في الاورغانيغرام اللي شفناه جميع هو ان سيت ستركتور ريبريزونت ان ريسك دو كونفلي دانتيري دو كومونيكاسيون بحالاش دونك انا باش نفهموا هذه المساله هذه غادي نحاول نعطيكم دي زيكزامبل باش عندنا يعني توضح الرؤيه اذا افترضنا مثلا بان الريسبونسابل دو ميثود كيتدخل في لا لين دو برودكسيون نيميرو 1 ولا في لاتولي 1 ولا لاتولي 2 والريسبونسابل كاليتي كيتدخل في لاتولي 1 كذلك في لاتولي 2 ممكن ان الناس اللي خدامين في لاتولي 1 ولا الناس اللي خدامين في لاتولي 2 يستغلوا واحد لا فويت اللي كاينه ديال الكومونيكاسيون سيرتو اذا كان الريسبونسابل ميثود مع الريسبونسابل دو كاليتي ما بيناتهمش واحد لا كومونيكاسيون يستغلوه في اشاك فوا غيجي يعطي لهم واحد الامر غادي يقولوا له لا راه حنا قلنا الميثود حنديروا هذه الحاجه الفلانيه ولا قلنا لونتروتيان اننا نديروا هذه الحاجه الفلانيه ولا ان اوتر اكزومبل اللي هو كذلك بلو كلير هو باغ اكزومبل اذا ما كانش كاينه لا كومونيكاسيون بين الريسبونسابل ديال لونتروتيان والمانتونونس مع الريسبونسابل دو برودكسيون غادي يجي الريسبونسابل برودكسيون وغادي يقول لي زوفريي انهم يشتغلوا ولا يخدموا ولا يعطي لهم واحد البلانين ديال البرودكسيون ملي غيجي عندهم في العشيه يقول له فين وصلتوا في لوبجيكتيف غادي يقولوا له لا راه جا الريسبونسابل لونتروتيان ووقفنا وقلنا راه خصنا نديروا لونتروتيان بريفونتيف باغ اكزومبل ديال لي ماشين داك لونتروتيان اللي الصيانه الدوريه اللي كدار لي ماشين دونك بهذه الطريقه هذه غادي نطيحوا يعني اذا كانوا عندنا كانوا دي كونفلي بين هاد لي فونكسيون فاحنا غادي نطيحوا في واحد المشكل يعني هنا غادي سيرت ليكسبرتيز ديال كل واحد فهي كتحل لنا يعني مشاكل متخصصه يعني داك الريسبونسابل ديال البرودكسيون فهو كيحل المشاكل اللي متعلقين في لا برودكسيون ريسبونسابل لا كاليتي كيحل المشاكل اللي عندهم علاقه بلا كاليتي الريسبونسابل ديال لوجيستيك كذلك مي اذا كان بيناتهم ان كونفلي دانتيري ولا كاين ان كونفلي بين هاد لي ريسبونسابل فونكسيونيل دونك ممكن انه يخلق لنا واحد النوع ديال يعني البلوكاج ان سيرتان بلوكاج في لو فونكسيونمون de l'entreprise. Donc هذا كيبقى l'inconvénient le plus important. Donc cette structure représente un risque de conflit d'intérêts et de communication. Donc la troisième structure بعد ما شفنا structure hiérarchique وشفنا structure fonctionnelle غادي نشوفوا هاد لا structure اللي كنسميوها لا structure staffed line ولا لا structure hiérarchique fonctionnelle. الفكره ديال هاد لا ستركتور سي كو
جات باش انها يعني تاخذ لي زافونتاج ديال لا ستركتور هيرارشيك وتاخذ لي زافونتاج ديال لا ستركتور فونكسيونيل وتحاول تجمعهم بجوج بهم في اون ستركتور وحده اللي من خلالها غادي ننظموا لو فونكسيونمون ديال الشركه. دونك جات وخدات هذا المفهوم ديال سكون ابل لونيتي دو كوموندمون. ملي كنقولوا لونيتي دو كوموندمون دونك حنا بالنسبه للريسبونسابل دو برودكسيون هو الوحيد اللي مسؤول هيرارشيكمون بارلون على لاتولي واحد ولا لاتولي جوج باغ اكزومبل. وجابت كذلك دوزيام فوندمون اللي كنسميوه لا سبيسياليزاسيون. وكما كتلاحظوا معايا في هذا الشيما بهذه الطريقه هذه سي اون ستركتور ديال هيرارشيك، ولكن غادي نزيدوا واحد المفهوم سكون ابل ديال ليتا ماجور. وهاد ليتا ماجور هي اللي غادي تحقق لنا هذا لو فوندمون ديال لا سبيسياليزاسيون. يعني في ليتا ماجور غادي نلقاو دي كونسيي، غادي نلقاو مستشارين، كل مستشار كيعرف في المجال ديالو وخبير في المجال ديالو. دونك وهنا كما كتلاحظوا بان خدينا اون ستركتور اللي هي فوالا هيرارشيك فوالا اللي كنحترموا فيها هذه المساله ديال لونيتي دو كوموندمون، وزيدنا عليها هاد لا بارتي الثانيه واللي غتخلق لنا واحد ليزون واحده اخرى اللي كتسمى اون ليزون اللي هي فونكسيونيل. دونك عندنا اون ليزون اللي هي هيرارشيك وعندنا اون ليزون اللي هي فونكسيونيل، ولا بطريقه واحده اخرى ممكن نقولوا عندنا اون ليزون اللي هي اوبيراسيونيل مع اون ليزون اللي هي فونكسيونيل. يعني شيف دوزين راه كيتحكم مثلا في ريسبونسابل فينونسي، في ريسبونسابل كوميرسيال، في ريسبونسابل برودكسيون. ريسبونسابل برودكسيون هو اللي كيتحكم في لاتولي واحد ولا لاتولي جوج، هو اللي مسؤول عليه، هو اللي هيرارشيكمون بارلون يعني الهضره ديالو اللي خصها تسمع في لاتولي واحد ولا لاتولي جوج. وفي نفس الوقت عندنا هاد لا نوسيون ديال ليتا ماجور اللي فيها بحال واحد اللجنه، يعني بحال واحد اللجنه اللي فيها واحد المجموعه الخبراء، و اشاك فوا شي ريسبونسابل من هاد لي ريسبونسابل كيحتاج واحد المشوره في واحد المجال معين فهو كيلجا لهاد ليتا ماجور وكيستشار معها. وكذلك ليتا ماجور كتبريباري لا ديسيزيون، ولا ديسيزيون شكون اللي كياخذوها يعني لي ريسبونسابل هيرارشيك. يعني ليتا ماجور كتدرس واحد المشروع معين ولا كتدرس واحد القرار معين وكتوجد له يعني الراي ديالها. فوالا حنا مثلا الفينونسي اللي في ليتا ماجور ولا ليكسبير فينونسي اللي في ليتا ماجور غادي يقول انا الراي ديالي بان راه مزيان هذا البروجي غادي يحقق لنا مثلا جو سي با غادي يحقق لنا واحد ليكيليبر اللي هو فينونسي. غادي يجي الريسبونسابل برودكسيون غادي يقول مزيان، الريسبونسابل ماركتينغ غادي يقول مزيان، احنا ملي غادي نلونسيو هاد لا لين دو برودكسيون الثانيه فاحنا غادي يعني غادي يكون كاين واحد لا ديفيرسيفيكاسيون ايتترا. دونك كل كونسيي لي كونسيي اللي كاينين في ليتا ماجور غادي يقول الراي ديالو وغادي يخرج بواحد الرابور مثلا اللي غادي يعطيوه طبعا على حسب النيفو ديال هاد القرار. غادي يعطيوه لي ريسبونسابل هيرارشيك سواء الشيف دوزين ولا ريسبونسابل فينونسي ولا ريسبونسابل كوميرسيال ولا ريسبونسابل برودكسيون، وبالدور ديالهم هاد لي ريسبونسابل هما اللي غادي ياخذوا لا ديسيزيون، هما اللي غيتحملوا المسؤوليه ديال القرار. طبعا حتى هاد لا ستركتور ما يعني فيها دي زافونتاج وفيها دي زانكونفينيون. سي تو طافي نورمال. هنا كنهضروا يعني واحد التنظيم اللي هو انساني، واي تنظيم ولا نظام انساني فهو غادي نلقاو فيه دي زافونتاج اي دي زانكونفينيون. الوغ اذا خدينا لي زافونتاج ديال هاد لا ستركتور كنا نقولوا بان ايشونج انريشيسون انتر لا لين دي اوبيراسيونيل اي لا لين دي فونكسيونيل. لا لين ديال لي اوبيراسيونيل ولا لي ريسبونسابل هيرارشيك اللي كتاخذ القرار واللي كتشتغل اللي هي في التيران، ولا لين ديال لي فونكسيونيل المستشارين اللي كيعرفوا يعني عندهم واحد المجال معين واحد الخبره معينه اللي كيعرفوها. دونك ودائما هاد التبادل غادي يكون واحد التبادل اللي هو غني بيناتهم بجوج. يعني كاين واحد ما كاينش يعني واحد لا لين هي اللي غادي تتحكم في لا لين الثانيه ولا لا لين الثانيه هي اللي غتحكم في لا لين الاولانيه. لا لين فونكسيونيل كتبريباري la décision, la ligne opérationnelle كتاخذ la décision. sauf que هذا طبعا في الورق، هادشي في الكتوبه والتنظير هادشي يعني هذه لافونتاج. مي اون رياليتي كاين سكون ابل ثاني المفهوم ديال الكونفلي دانتيغي. يعني ممكن بين لا لين ديال لي اوبيراسيونيل ولا لين ديال لي فونكسيونيل يوقع واحد النوع ديال ان كونفلي دانتيغي، ونمشيو بعيد هو ان تصوروا يعني الكاريزما ديال الناس اللي هما مثلا المستشارين اللي عندنا في ليتا ماجور غتغلب على الكاريزما ديال الناس اللي هما في لا لين اوبيراسيون دي اوبيراسيونيل. دونك اوتوماتيكمون هنايا بحال هاد ليتا ماجور شنو غادي ترجع تلعب الدور؟ غادي تلعب الدور ديال انها كتبريباري لا ديسيزيون وكتاخذ حتى لا ديسيزيون بحكم الكاريزما ديال الناس اللي تما قويه على الكاريزما ديال الناس اللي هما
في لا لين دي اوبيراسيونيل. دونك بهذه الطريقه هذه فاحنا غادي نرجعوا بحال واحد لا ستركتور اللي هي هيرارشيك، وغادي نطيحوا في المشاكل اللي كاينه في لي زوتر ستركتور ولا في لا ستركتور هيرارشيك. وغادي نطيحوا في واحد المشكل واحد اخر، هو ان هاد لا لين ديال لي فونكسيونيل غادي تاخذ القرار ولكن ما تحملش المسؤوليه ديال القرار. دونك يعني هي وجدت القرار بحكم الكاريزما ديال دوك الناس اللي في ليطا ماجور مجهده، دونك خداو الناس اللي هما في لا ليني اوبيراسيونيل القرار، ولكن شكون اللي غادي ياخذ يتحمل المسؤوليه ديال القرار هما لا لين او دي اوبيراسيونيل. دونك هذا بحد ذاته يعني مشكل اللي هو كبير، اللي يقدر يخلق لنا واحد النوع ديال البلوكاج في لو فونكسيونمون دو لونتربريز. دونك هذا فيما يخص الفيديو ديال اليوم. شفنا جوج ديال دو ستركتور، لا ستركتور فونكسيونيل، لا ستركتور ستاف اند لاين. الفيديو القادم ان شاء الله بحول الله غادي نحاولوا نشوفوا فيه لي دو زوتر ستركتور اللي بقاو لنا، لا ستركتور ماتريسيال ولا ستركتور ديفيزيونيل. اذا عندكم شي سؤال شي حاجه ما واضحاش دونك خليو لنا السؤال ديالكم في لي كومونتير، غادي نجاوبكم عليه ان شاء الله بحول الله. من هنا الفيديو القادم نتمنى نلقاكم بألف خير.